السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي في قناة دانا شانيل. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو جديد وواحد الوصفة جديدة اللي بغيت نشارك معكم الطريقة ديال واحد الطورطة اللي بالدقيق الكامل. وفي نفس الوقت هذا الدقيق الكامل راه فيه واحد النوع من الحبوب اللي بالعربية تيقولوا لها الحنطة السوداء، وبالايطالي سميتو الساراتشينو، يعني نوع من الحبوب كالقمح كالشعير. وهاد الطورطه راها في نفس الوقت سنسا جلوتيني وبيو. وبالنسبه للناس اللي ما كيقدروش ياكلوا الدقيق العادي ولا الناس اللي عندهم السكر ولا يعني راه يقدروا يحضروا هاد الطورطه. كتحضر بسرعه وبمكونات بسيطه يقدروا يكونوا موجودين في كل بيت. دابا خليكم مع المقادير والطريقه. وبالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجوا لهاد الطورطه، عندي هنا واحد 3 البيضات، عندي شويه الملحه، عندي واحد الخماره ديال 15 غرام ولكن هذه راه ناقصها واحد 10 غرام، يعني غتبقى غير 14 غرام. عندي واحد الفاني، وعندي هنا هاد النوع ديال دانون يعني اللي هي كريمه فانيليا. حيت انا ما عنديش دانون غنستعمل غنستعمل هاد الحك. وعندي هنا كاس ديال الزيت، عندي هنا نص كاس ديال السكر، هاد الطورطه ما غاديش تكون حلوه. وعندي هنا 2 كيسان ديال هاد النوع ديال الدقيق اللي هو دقيق كامل، وزايدين عليه دقيق ديال الحنطه السوداء، واحد النوع من الحبوب ديال الحنطه السوداء. ودابا غادي نوري لكم الباكيه ديالو. وفي نفس الوقت راه هو سنسا جلوتيني بالنسبه للناس يعني اللي ما كيبغيوش ياكلوا الدقيق الفارينه ولا الدقيق العادي، يعني يقدروا ياكلوا هاد النوع. وهذه هي الباكيه ديالو. وفي نفس الوقت راه يعني بيولوجيكو كيف ما كتشوفوا، راه سميتو غرانو ساراتشينو بالايطالي، ميكس دي فارينا انتغرالي بيو غرانو ساراتشينو. هذا هو هذه هي الباكيه ديالو. ودابا غادي ندوزو للطريقه، خليكم معايا. ودابا غادي ندوزو للطريقه. عندي هنا 3 بيضات، وهو راه سميتها الحنطه السوداء بالعربيه لاني دخلت وقلبت باش نجيب لكم الاسم ديالها بالعربي حتى هو. هانتوما كيف ما كتشوفوا تجي هي اللي راه في اللون ديالها اسود. نزيدوا الكاس الثاني، نزيدوا داك 14 غرام ديال الخميره ديال الحلويات كما كتشوفوا.
صافي غادي نخلط كل مع بعضياتو. وكيف ما كتشوفوا من بعد ما خلطنا الكل مع بعضياتو، ها هو الخليط كيفاش كيكون. ها دابا غادي نجيب المول اللي سبق لي ودهنته بالزبده ودهنته بهذا النوع ديال الدقيق. ما كتشوفوا عندي هنا هذا المول، غنستعمل هذا جا دهنته بالزبده ودهنته بهذا الدقيق. دابا غادي نخوي الفران سبق لي وشعلته. ما كتشوفوا ندير له بحال هكا. دابا الفران سبق لي وشعلته على درجه الحراره 200، ودابا غادي نقص ليه، غادي نخليه على درجه الحراره غير 180 وغادي نخليها مده 35 دقيقه وغادي نعاودو نتلاقاو. وكيف ما كتشوفوا هذه هي الطورطه ديالنا بعد ما خرجت من الفران. ها هي دابا غادي نقلبوها. خليكم معايا. هي الطورطه ديالنا. وهذه هي الطورطه ديالنا. دابا غادي ندوز نقسمها من الداخل على جوج وغادي نعمرها بالمرملاطه. كيف ما كتشوفوا دابا غادي نعمرها بالمرملاطه ديال المشماش ونعاودو نتلاقاو. وكيف ما كتشوفوا من بعد ما قسمتها على جوج، شوفوا راها طايبه من الداخل ورطبه، ما كتجي لا معجنه لا والو. انا علاش درت فيها داك نص كاس ديال السكر، لانني معوله باش غندير فيها مرملاطه من الداخل باش ما تجيش حلوه. يكون درت فيها كاس وعاود درت فيها مرملاطه الواحد ما يقدرش ياكلها، غتجي حلوه بزاف. صدقوني الطورطه راه كتجي رائعه بزاف وفي نفس الوقت راها صحيه. بشويه لان رطبه ترسات واحد شويه من هنا ماشي مشكل. دابا غادي ندوز نزوقها من الفوق ونعاود نتلاقاو. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطورطه اللي بالدقيق الكامل وبدقيق ساراتشينو، اللي انا حاولت ندخل باش نعرف الترجمه ديالو نشوف شنو سميتو بالعربيه، وعطاني انه سميتو الحنطه السوداء. وهو راه نوع من الحبوب كالقمح كالشعير، غير هو حيت بزاف الناس كانوا غالطين تيتسحبوا هو الشعير، هو راه ماشي الشعير. وفي نفس الوقت راه هاد المجموعه ديال الدقيق اللي فيه راها بيو وسنسا جلوتيني بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الدقيق العادي اللي هو فرينه. وصدقوني هاد الطورطه راه كتجي رائعه بزاف في الشكل ديالها وحتى في المذاق ديالها، وفي نفس الوقت صحيه. واخا تاكلي منها كميه كثيره ما غاديش تضرك ولا تقل لك على المعده، لانها كما قلنا فيها دقيق كامل. وانا حاولت كيف ما شفتوا في الفيديو قسمتها على جوج وهي مازال سخونه، ودهنتها بالمربى ديال المشمش واللي هو اللي كيجيبها معلكه وكتجي رطبه.
وماشي بالضروري يكون مربى ديال المشمش، اي مربى يكون عندكم. ونتمنى الفيديو ديال اليوم الى نال الاعجاب ديالكم تبارطاجيوه مع الاحباب ومع الاصدقاء. ما تنسوش دعم القناه بلي لايك وتابونوا معايا باش يوصلكم الجديد، والى فيديو جديد ووصفه جديده. وشكرا، مع السلامه.